السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل بلوفر جميل جدا. هو نوعه إن هو واسع ومرتاح في اللبس. الموديل اللي احنا هنعمله النهاردة هو المقاس لارج، وهقول لكم على المقاسات ازاي نعمله سمول وميديوم واكس لارج و2 اكس و3 اكس، وممكن كمان نعمله لأي مقاس. اللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات والأدوات. الأدوات اللي أنا استخدمت هيمالايا سوبر لوكس زي ما احنا شايفين. استخدمت اللون الرمادي واللون الكشمير واللون البيج واللون الأوف وايت. عندي هنا المزورة، واستخدمت مع الموديل إبرتين، إبرة 3.5 و4.5 زي ما احنا شايفين كده. زي ما احنا شايفين ده كده تصميم للموديل. فانا هقول المقاسات اللي احنا اشتغلناها لمقاس لارج. انا عندي هنا فتحة الرقبة 26 سنتي. عندي هنا عرض البلوزة 59 سنتي. عندي هنا طول حردة الإبط 20 سنتي. عندي هنا طول الكم 48 سنتي من أول الحردة لحد الإسور. الطول 48 سنتي، وطول الكم او قصره ده في ايديكي انتي زي ما طول البلوزة او قصرها في ايديكي انتي برضو. عندي هنا طول البلوزة 60 سنتي. دي كده مقاسات لارج. انا عندي هنا الكمر في مقاس لارج، عملت 80 سطر من غرز الحشو. مقاس سمول هنعمل 68 سطر. مقاس ميديم هنعمل 74 سطر. طبعا لارج قلنا ان احنا هنعمل 80 سطر. اكس لارج هنعمل 88 سطر. 2 اكس لارج هنعمل 96 سطر. 3 اكس لارج هنعمل 106 سطر. ده لو هنشتغل بنفس الادوات اللي احنا اشتغلناها في الفيديو، ونتابع مع بعض الخطوات. اول حاجة هشتغل الكمر بتاع البلوزة. هعمل سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 وسلسلة ارتفاع، يبقى 20 سلسلة. طبعا انت عايزة تزودي السلاسل عن كده او تقلليها، طبعا ده بيرجع لك. بعد كده هدخل في السلسلة التانية، مش هدخل في اول سلسلة لان ده اللي خارج منها، دي اللي خارج منها الخيط، فهشتغل في اللي بعدها على طول غرزة حشو. بدخل واسحب الخيط، يبقى معايا حلقتين على الابرة، اخدهم في حلقة واحدة. دي غرزة الحشو، واشتغل بالطريقة دي لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا عملت 19 غرزة حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل. عندي هنا حلقة امامية وحلقة خلفية في اول غرزة زي ما احنا شايفين كده، فهشتغل في الحلقة الخلفية. هنرتفع السلسلة تاني بس علشان اوضح لكم اول غرزة. اول غرزة عندي حلقة امامية وحلقة خلفية، فهشتغل في الحلقة الخلفية. هرتفع سلسلة الاول والف الشغل بالشكل ده، وهشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية بالشكل ده لنهاية السطر. انا كده عديت الغرز بتاعتي 18 غرزة حشو، فهاجي هنا في اخر غرزة وهنزل تحت الحلقتين وهسحب الخيط وهاخد اخر غرزة حشو اللي هي رقم 19 وارتفع سلسلة. طبعا عدد الغرز زي ما قلتلك، عايزة تقلليها او تزوديها عن كده طبعا ده بيرجع لك. ارتفعت سلسلة وهاجي هنا في اول غرزة
واشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو. فانتي لو مبتدئة يبقى بتعدي الغرز بتاعتك في كل سطر علشان لا تزودي غرز ولا تقللي غرز. بشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية زي ما احنا شايفين كده. ده اللي بيدينا شكل التدرج اللي موجود في غرز البليسيه. زي ما احنا شايفين كده برضو عديت الغرز بتاعتي، طلعوا 18 غرزة حشو، واخر غرزة حشو بشتغل تحت الحلقتين بالشكل ده. دي كده الغرزة رقم 19، واشتغل بنفس النمط لحد ما اوصل عند 80 سطر. هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت 80 سطر، 20 20 20 20، وبعد الغرز بتاعتي. دلوقتي هنبتدي نشتغل السطر اللي بعد كده. انا اشتغلت غرز البليسيه بإبرة رقم 3.5، فهشتغل الغرز بتاعتي بإبرة 4.5. السطر اللي بعد كده هشتغله بإبرة 4.5. هرتفع 1 2 3 وكده عمود، وهشتغل في كل سطر عمود بلف. معنى كده ان عدد العواميد 80 عمود. بالشكل ده كده. زي ما احنا شايفين كده عمود فوق كل سطر. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا عملت العواميد وعديتها، طلعوا عندي 80 عمود. قلنا عملنا 80 سطر ب80 عمود. طيب احنا وصلنا كده لنهاية السطر. هنبدل الخيط، اما انك تخرجي تاخدي سلسلة الامان وتقطعي الخيط، يا اما انك تاخدي اخر عمود بالشكل ده. هشتغل اخر عمود بالشكل ده وابدل الخيط بالطريقة دي. هرتفع 1 2 3 والف الشغل، واشتغل عمود فوق كل عمود. طبعا بنعتبر الثلاث سلاسل ارتفاع معانا عمود. بالشكل ده. كمل وارجع لكم. وصلت عند اخر غرزتين، هشتغل عمود فوق كل عمود. عندي هنا 3 سلاسل ارتفاع، بشتغل في تالت سلسلة وارتفع 1 2 3 ولف الشغل. بعد كده الموضوع سهل، بتشتغلي عمود فوق كل عمود وتغيري الالوان اللي انت تحبيها. عايزة تعملي البلوفر كله سادة او اجزاء من الالوان فوق بعض، طبعا ده بيرجع لك. تشتغلي بالطريقة دي للطول المناسب. هكمل وارجع لك. زي ما احنا شايفين كده انا عملت جزئين وشبكتهم من عند الكتف وسبت مكان لفتحة الراس. الجزء ده هو مكان لفتحة الراس، والجزء ده هنقفله والجزء ده هنقفله. زي ما احنا شايفين كده جزئين زي بعض تمام. عملنا 7 في 14 في 7 في 7 في 7. هنيجي في الجزء ده ونخيط غرزة قصاد غرزة. انا سبت جزء من الخيط زي ما احنا شايفين كده، بحيث ان احنا نقدر نخيط الجزئين ببعض.
بالشكل ده. هاجي هنا واخد الغرزة الأولى مع الغرزة الأولى بالشكل ده. الغرزة التانية مع الغرزة اللي قصادها. الغرزة التالتة مع الغرزة اللي قصادها بالشكل ده. بخيط غرزة قصاد غرزة. وعدد الغرز اللي موجودين على الكتف ده بيساوي عدد الغرز اللي موجودة على الكتف التاني. وزي ما قلت لكم بنسيب جزء لفتحة الراس. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا قفلت غرزة قصاد غرزة. ده كده الظهر. طبعا انت بتحددي مكان للظهر، ممكن تحطي الماركر في المكان ده كده بحيث انه يفكرك ان المكان اللي بتخيطي فيه ده الظهر. باجي برضو في الناحية التانية نفس الكلام، بسيب جزء من الخيط بحيث ان هو يساعدني على الخياطة في الكتف. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خيطنا الكتفين بالشكل ده. دلوقتي هنحدد للكم، مقاس للكم. هنطوي الجزئين على بعض بالشكل ده. وهنيجي هنا نحدد مكان الكم. انا حددت لغاية السطر الاوف وايت، يعني هسيب الجزء ده كده لفتحة الكم، وهاجي هبدأ اخيط من الجزء ده. فالجزء ده حوالي 20 سنتي زي ما احنا شايفين كده، حوالي 20 سنتي، يعني 19.5 او 20 بالشكل ده. فانا هاجي واخيط من اول الجزء ده. يبقى الاول بحدد فتحة الكم، وبعد كده بحط الماركر، والجزء اللي تحت ده هخيط غرزة قصاد غرزة. اما الكمر ممكن تسيبيه مفتوح، ممكن تقفليه يبقى غرزة قصاد غرزة، طبعا ده بيرجع لك. انا عندي هنا الغرز اللي بالطول هشتغل 2 عمود في العمود الواحد. يعني هشتغل ازاي؟ انا هوريكم طريقتين في الشغل. انا كده قلبت البلوزة على وشها زي ما قلت لكم، ده الوش وده الظهر مكان الماركر، ده كده الظهر. هحط ماركر مختلف بحيث انه يظهر معايا بالشكل ده. ده كده الظهر، ده كده الواجهة، واجهة البلوزة. فالطريقة الاولى في الكم ان انا هشتغل داير ما يدور. هاجي هنا، هاجي في المكان ده كده واشبك الخيط، وارتفع 1 2 3، واروح على المكان التاني واخد عمود بالشكل ده. بعد كده هشتغل 2 عمود، 1 2، اللي بعده 1 2 بالشكل ده. 1 2 1 2 بالشكل ده. هشتغل بالطريقة دي لنهاية السطر. انا كده وصلت لنهاية السطر، وهقفل في تالت سلسلة. 1 2 3 بالشكل ده. بمنزلق. بعد كده برتفع 1 2 3 والف الشغل
دي كده فتحة الكم. عايزة توسع عن كده او تضيق عن كده، طبعا ده على حسب دوران الدراع. انا ما بقفلش الجزء اللي تحت الكم الا لما بظبط الكم الاول، بحيث ان انا لو احتجت ان انا اوسعه عن كده بفك الجزء ده واخد كمان سطر او سطرين على حسب وسع الدراع اللي انتي محتاجاه. بعد كده الموضوع سهل جدا، بتشتغلي غرزة فوق كل غرزة لحد ما توصلي للطول اللي انتي محتاجاه. عايزة الوسع لحد الكوع او تحت الكوع، طبعا ده بيرجع لك. بعد كده بنعمل الاسورة بالشكل ده. دي اول طريقة، ان احنا نشتغل مرة وش ومرة ظهر، مرة وش ومرة ظهر. اما الطريقة التانية زي ما احنا شايفين كده، بنفرد البلوزة بالطريقة دي وبنجيب الكم نفس الكلام، بنشتغله زي البلوزة بس بنعمل تزايد بحيث انه يديني الوسع اللي انا محتاجاه للكم. طبعا انتي بتعدي الغرز اللي انتي عملتيها داير ما يدور. انا عديت الغرز داير ما يدور اللي احنا عملناها، طلعت 58 غرزة. فانا بجيب البلوزة بالشكل ده وبجيب الكم بالشكل ده، وباجي هنا في السنتر واشبك الكتف. عندي هنا الجزء اللي متخيط عند الكتف بشبكه بالغرزة اللي في النص من هنا، بحيث ان العدد اللي موجود الناحية دي هو العدد اللي موجود الناحية دي. فانا هاجي في الجزء ده كده عند الغرزة ال29 واحط الماركر، يبقى عندي هنا 29 غرزة وعندي هنا 29 غرزة بالشكل ده. وخيط العمودين قصاد عمود واحد بالطول، بخيط غرزتين عمود من الناحية دي قصاد عمود بالطول من الناحية دي، وهوريكم ازاي. زي ما احنا شايفين كده، اول عمود هاخده مع العمود الاوف وايت، اول عمود بس بالشكل ده. طيب العمود اللي بالطول ده هشتغل كده في العمود التاني، وفي نفس المكان نفس العمود اللي بالطول هاخد العمود اللي بعده. العمود اللي بالطول اللي بعده هشتغل برضو قصاده عمودين، يبقى هاخد العمود ده كده، وفي نفس العمود اللي بالطول هاخد العمود اللي قصاده بالعرض. يبقى كل عمود بالطول بشتغل معاه عمودين بالعرض بالشكل ده. طب دي طريقة التشبيك. طبعا هنشتغل بالطريقة دي لحد ما بنوصل عند نهاية الكم. طبعا احنا برضو بنخيط على الظهر زي ما احنا شايفين. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا خيطنا الكم بالطريقة دي بالشكل ده كده. ده كده الكم. بعد كده بنضم الجزء ده كده، ده كده اصبح الكم معانا جاهز. فبعد كده كل حاجة هتبقى سهلة، فهنخيط غرزة قصاد غرزة زي ما عملنا عند الكتف. هنيجي هنا ونخيط غرزة قصاد غرزة لغاية الاسوار. نفس الكلام هنعمل في البلوزة من الجنب، برضو هنخيط غرزة قصاد غرزة لحد ما نوصل لنهاية البلوزة من تحت بالشكل ده. طبعا بتتأكدي من وسع الكم قبل ما تشتغلي اي حاجة، بتشتغلي بالماركر الاول وتحددي مكان اتساع الدراع. دلوقتي هوريكم بداية الكم. هنشتغل برضو بإبرة 3.5 للإسوار.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 وسلسلة ارتفاع، وهشتغل في غرزة السلسلة التانية بحيث ان السطر ده يبقى عندي 15 غرزة حشو. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت وعديت الغرز، طلعوا 15 غرزة حشو. بعد كده هرتفع سلسلة وهشتغل نفس الشغل اللي اشتغلته في الكمر بتاع البلوزة. هشتغل في الحلقة الخلفية غرزة حشو بالشكل ده. طب هرتفع كام سطر؟ احنا في البلوزة عملنا 80 سطر للقمر، في الدراع او في الاسورة هنعمل 40 سطر للاسورة بالشكل ده. انا خلصت السطر وهكمل على السطرين دول بحيث ان العدد يبقى عندي 40 سطر. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا 40 سطر، 20 الناحية دي و20 الناحية دي. بعد كده هنرتفع 1 2 3. احنا كده غيرنا الابرة، اشتغلنا بابرة 4.5. كده اشتغلت اول عمود. الغرزة اللي بعد كده هشتغل 1 2 عمود. الغرزة اللي بعد كده عمود 1. الغرزة اللي بعد كده 2 عمود، عمود. الغرزة اللي بعدها 2 عمود. بشتغل بالطريقة دي لحد ما اوصل عند نهاية السطر. انا عندي هنا عدد الغرز العواميد هيبقى 58 عمود. زي ما احنا شايفين كده احنا عدينا الغرز، طلع معانا 58 غرزة. انت بتحاولي انك تظبطيهم على 58 غرزة، عايزة تزودي عن كده طبعا ده بيرجع لك. انا كده خلصت اللون الاوف وايت وهشتغل على اللون البيج. دي في حالة انك بتشتغلي الوان فوق بعض. اما لو انت بتشتغلي لون واحد سادة فطبعا مش هتضطري انك تقصي او تلضمي. بعد كده هشتغل 1 2 3. هشتغل عمود فوق كل عمود. ووضحتلك احنا بناخد المقاس ازاي في الكم. قلتلك ما تخيطيش غير لما بتحددي مكان لفتحة الدراع الاول. بعد كده بتشتغلي عمود فوق كل عمود بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده انا اشتغلت 16 سطر من اللون البيج و8 سطور من اللون الكشمير و8 سطور من اللون الرمادي بالشكل ده. عندي هنا الجزء ده زي ما احنا شايفين كده بيساوي 40 سنتي. 40 سنتي. طبعا انت عايزة تزودي عن كده طبعا ده بيرجعلك او على حسب دوران الدراع. وطبعا ما ننساش اول سطر احنا اشتغلناه اللي هو سطر العواميد اللي هو فيه التزايد. هخلص الكم التاني وهشبك الكمام والجناب زي ما وضحتلك. قلتلك ان احنا بنضم الجنبين ببعض وبنخيط غرزة قصاد غرزة، وعندي هنا برضو في الكم بنخيط غرزة قصاد غرزة. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده ده شكل البلوفر بعد ما خلص. انا هنا لما شبكت الاكمام شبكت كل لون
بنفس اللون بتاعه. يعني هنا انا خيطت هنا باللون الرمادي، هنا خيطت باللون الكشمير، هنا خيطت باللون البيج. نفس الكلام في الاسوره خيطت باللون الاوف وايت. نفس الكلام في الجسم من الجنب بالشكل ده عشان الشغل يطلع نظيف وشكله حلو بالشكل ده. ودي فتحة الرقبة، وده اللي اتبقى من الخيط. انا جبت 2 رمادي و2 كشمير و2 بيج وواحدة اوف وايت. ده اللي اتبقى من الخيط كله. انا كنت جايبة 7 شلات، يعني يعتبر اللون الكشمير والرمادي هو اكتر لونين يعني اتبقى منهم حاجات كويسة. لكن البيج والاوف وايت تقريبا زي ما احنا شايفين كده اتبقى حاجات بسيطة جدا. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو ودوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.